السلام عليكم. عليكم السلام. سوي لي الصينية مرتب على قد 25,000. على راسي. يلا حبيبي اتوكل. بالبداية. لا، خمس قرص خبز. ما شاء الله. هاي الوجبة تكفي له نفرين ثلاثة، إذا مو أكالة ثلاثة، بس إذا أكالة نفرين يكفون. نفرين يكفون. نفرين كافي. كل الاكلات كل مصلاوية. الأكلات مصلاوية. ما شاء الله. هاي تجي دليمية. لليمية هاي. هاي يجي فوقاتها تمن. خليها. ما شاء الله. تشريب الأبيض. شربه بالقلية بالأبيض. وبعدين؟ خلي التمن. خلي التمن. التمن مالنا بزل، يعني بدون دهن. ما شاء الله. هاي التمن. يعني زين نصيده. تريد ضلعة، رقبة، طرزولة. بكيفك. هاي الضلعة ضحك عليها، طلعت قسمتك. يلا. هاي نص كيلو 500 525 غرام. ما شاء الله. هاي الضلعة يجي وياها قلية. مو بس بالتصوير انا اصب بيك، يعني التصوير وتجي يمي اصب لك إياه. يعني حتى بدون تصوير؟ حتى بدون تصوير. هيجي مرتب. هيجي مرتبة. ما شاء الله. هاي من البصرة. هاي فلفل الحار. فلفل حار، عاشت ايدك. وهذا الدهن مال العظم مال القوزي نفسه. تعال عليه، تعال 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 تعال. هذا ابيض مكحل باحمر. ابيض مكحل باحمر، والف عافيه. الاخضر. هاي الترتيبات. هاي القرنه الشماله. الف عافيه حمودي. حبيبي، وين ما عاشت تجي. ايدك. وين ما تجي الله محييكم. عاشت ايدك حبيبي. نفس التصوير ينزل للزبون، غيره ما عندنا. يم ابو محمد المصطفى. هاي الصينيه صار حاضر. عاشت ايدك حبيبي. هذا تقاطع الشروق تجاه مسرح الوطنيه بصاج الوديع، ابو محمد المصطفى. يابا اهلا وسهلا بكل محافظات داجت ولبغداد، تعالوا جربوا اطيب اكلات مصلاويه يم ابو محمد المصلاوي. وسعر هذا الصينيه 25,000 ويكفي نفرين بالزايد. عاشت ايدك يابا. هاي نفرين بالنسبه لك، هاي بالنسبه لي وحدي. كمان لا. الف عافيه. اخاف تقول حمودي ما يعزمني. انت عازمني لو مال 25 مالتي. الشماله. الف عافيه حمودي. حبيبي، وين ما عاشت تجي. ايدك. وين ما تجي الله محييكم. عاشت ايدك حبيبي. نفس التصوير ينزل للزبون، غيره ما عندنا. يم ابو محمد المصطفى.